زاده هنا بحذايا في ال loge. ال loge اللي هذايا جيت قبل، لكن تو كي دخلت نلقى تحسينات ونلقى حاجات محلاهم ونلقى ديكور جديد، وظاهر إدارة المهرجان تعبوا على توفير الرفاهية les artistes اللي يجيو. ميرسي ليكم اللي نورتونا الليلة و l'équipe نتاع الكوم اللي تخدموا في خدمة كبيرة. شكرا لكم على l'actualité اللي كل دقيقة تهبطوا matière وكل، vraiment vous êtes magnifiques. انت صورت البرا، انا نحب، ما نحبش نحكي، نحب الناس تشوف كيفاش الفنان التونسي كي يبدا يخدم على روحه ويشوف ثمار نتاع خدمته، الناس حافظين له غنياته، الناس يعاودوا في الغنيات، يطلبوا في الغنيات. الحقيقة خلات المرحلة انه انا ما عادش نتاع ساعة sur scène، نتاع ساعتين واكثر. donc الجمهور اليوم برهن للناس انه الحب ذي المتبادل هو سر ما يعرفه كان الفنان اللي ديما ينتج. تنجم تكون صوتك حلو والناس تبدا معاك تردد في اغاني الناس اخرين، اما كي يبداو غناياتك وانت تعمل في الانتاجات والناس قاعدة c'est bon، المتلقي قاعد يتجاوب معاك، فهذا من نجم. انا تو كان نلقى نخرج نعمل 20 غنايه، tellement ريتهم يعني up to date معايا في التفاصيل في الغنايات اللي normalement مازالوا كي خرجوا، يعني من l'avant-première من شهر مارس حتى لتوا الخروبه نهبطوا في شوية غنايات، ولكن هما يتبعوا وحافظينهم كعبه كعبه. donc pour moi c'est un honneur انه انا نقف على المسرح هذايا العريق اللي فيه برشا émotions وبرشا قصص تعداو عليه، برشا فنانين كبار غنوا عليه. قطع النظر على انه انسان يطلع juste باش يغني ولا باش يوري هكا حاجات ولا هذا، ركح يعني عريق عظيم، اكبر scène في تونس، اكبر حتى من كرتاج. تلقى اليوم الخروبه مزروعة فيه، تلقى اليوم العازفين في نشوة، نعمان الشعري ال chef d'orchestre ما عادش يجاريني، ما عادش المخرج من غادي يعيط، قلت له تعيط ولا تقعد، انا ملك الجمهور. قالوا لي مولا الشاش، قلت مولا الشاش. نسمع فيهم يقولوا يا للا جايتك بخير، قلت معاهم. فلازم نعطيهم الحب. اليوم الفنان التونسي لازم يمن انه كي تخدم تلقى.